شكح، غلط كبير. منين قفل على الراية المغربية كانت عليك تزطم عليه وتخلي عبره لكل واحد يهاجم المملكة المغربية. سمعتي؟ هاي اول شيء، واسمح لي تكلمت بهالطريقة. مرحبا. انا صحراويه مغربية. عجبتني، تحياتي لك اختي صحراويه، مرحبا بك، انا عجبتني كلامك. انا استفزني ال live البارح، استفزني استفزاز، وعطيت في الميساجات وتكلمت مع ال modérateur كاملين فماتي، ولا واحد تكلم، ولا واحد نزل ال live، ولا واحد. انا تكلمت على كلهم كانوا خالقين ويقولوا انا وطني. وطني ما هي بالفم، وطني بالفعل. بالفعل oui. منين تطلع انت وتطلع لي شوية ديال بوليخاري وشوية ديال الجزائر، ما هي رجوله وما هي مغربية. انا نتكلم معك مانك مغربي حر. ونزلت ال live كان عليك تطلعه وتخليه وتتكلم معاه هو، قول له اطلع عندي دريك. هاي ما هي لعبه، هاي سياسة، وسياسة ما نقد عليها لا انت ولا هوتي. والمغرب ما لقيت بس المغرب المملكة المغربية عالية، ما هو خالق حد لي السلام عليكم قصها. لكن انت تعلمت كلام ودرت كلام ما هو زين. النهار اللي قلتي طلعت سأل دفن على الراية المغربية، مانك رجال. واسمح لي ها انا نقولها لك، مانك رجال، لان اول شيء رايه المغرب راس كل واحد عليها، سمعتي؟ لان المغرب ما كيتقاس، ولا دخلت هي سياسة او دريك. خاصنا حنا نكونوا كاملين سياسيين مغاربة حرين. ها اللي طلع يسب المغرب عطية. اختي الصحراوية نعطيك تصويره وشوف واش كتعرف هذا. مرحبا، اهلا وسهلا. خويا كيفاش نعطيك التصويره وشنو كتعرفي هذه؟ ما فهمتش علاش. غير شوف غيفهم شوية وتفهم. هذا كيكون في الندوات ديال بوليزاريو. هذا هو المسافر. مسافر شنو هذا؟ هذا كيكون في الندوات ديال بوليزاريو. هذا هو اللي دعم البارح. اسمعني نتكلم معك. هذا هو اللي دعم البارح، هذا هو اللي دعم البارح غايت. اسمعني نقول لك خيي، اسمعني نقول لك كلمة واحدة. كانت خطه. شفت هاي الصورة؟ اسمعني، هذا طفل ولا هاي طفله ولا كما كان النوع ديالو اللي قيس المغرب نديسو تحت رجليه. من الاخر. لا باش تفهموا واحد الموضوع، يعني هذا الشخص هذا اللي دعم البارح غيت وحلف ما ياخذ مغربي الجولة ويقرع ويحسبوها على المغاربة. وهانتوما شوفوا الدليل، ها هو ها الدليل الثاني اللي بزاف. عاود وريني التصويره، عاود نوري نشوف دقيق. ها الدليل الاخر. هاتو اسمع نتكلم معاك. اسمعني كاملين. شوف اسمع دريك انت، اسمعني خيي، اسمعني دريك انت لا تشهروا هذا، لا مزبلة تاريخية، وتوف ما تشهروا وما تحط صورته. عرفت يعني كنعطيو اختي الصحراوية كنعطيو دليل على الجولة ديال البارح، شنو كان الدور ديالها، شنو كان الفكرة، شنو ذاك الاحتفال، شنو هي فكرة الاحتفال، شنو هي فكرة الخدمة اللي كانت تخدمت. الشكاح خدم بوهالي، مطرنن، طاح في الفخ، طيحوه في الفخ بنسبة واحد النسبة. وكاين مغاربة اللي عاقوا بالفكرة، منهم ديك شحطوط ما جاش حيت وصل له ال message، واللي كان عول يدعمو ما جاش. ابو عمران شكيه ماشي السي محمد. السلام عليكم. المسافر لا غلط، هذا اللي يقولوا كان داعم الشكيح، راه دعم ضد الشكيح، وهذه كانت خطه. اسمعني خيي، المغرب هذا ماشي مبرر، هذا خويا سيمو ما هو مبرر. اسمعني خيي، نظم الحوار اصاحبي، غنهبط بنادم اللي ما كينظمش الحوار عندي، طاح تيساليو الناس، طاح في الحكم ديال الموريتان وديال بدا حق الله ما تكلموا هاي الكلام هذا لا كيتسجل وتوف. اسمعني، المغرب عمره ما يطيح، والمغرب ديما الفوق، وتاريخيا. وخليهم يخرصوا. واش دريك حنا اللي نتكلموا؟ دريك ما بغيت، انا ما بغيت نتكلم في السياسة على الطفل لان ال live ديالو السياسة oui. خلي السياسة على برا، وانا نتكلموا على هاي اللعبة، هاي اللعبة اللي دخلوا فيها السياسة مالكم قادين عليها. OK فيصل، اللي بغى يكون بغى يلعب لعبه تهريج مرحبا، واللي بغى يلعب تهريج لعب سياسي يقيس بلده. وتوف موريتاني دخل في واحد المعماه ما هي صالحه، اللي يدخل بوليخاري ويدخل الجزائر ما هي صالحه، وهذه لعبه سياسية ما لها وجود بالمرة، لان المغرب عمره ما يطيح. نرجعوا لزمان، شوفوا التاريخ المغربي كيف كان. عاد جي تكلم معايا قبل ما تقول لي البوليخاري، البوليخاري ما هي خالقه اصلا، لا ما عندها وجود اصلا. شوية ديال دولة وهمية مزبلة وحاطينه في ماتي. ما بغيت نتكلم في السياسة، خليها، حنا نتكلموا على الشكح. شكح غلط كبير عملته، انا كنوجه لك هذا الكلام اليوم اللي قلتي دفل على الراية ديال المغرب، هوناتي ما كان عليك تلعب معاه، واسمح لي، والتركه اللي كانوا معاه عارفين الموضوع كامل، سمعتوا اللي كانوا معاه في ال live عارفين الموضوع كامل وعارفين دفل على رايه المغرب. هوناتي كان عليك تقولوا له نزل، ما تلعبوا معاه. لعبتوا يوم، قلتوا يوم 20، خليها يوم 20، ما كان بالحبس طريق سحب، تسحب نهائي ما تلعب. ممكن تدخل؟ مرحبا تفضلوا. كان عنده تدخل. القضية ديال السجن ديال الغيث وباش تم طلاق السراح ديالو، راه كانت خطه محكمة باش يبينوا. كان المهم كاين تلاعب. هاد الجولة ماشي عادية، ما كانتش عادية جولة كمغربي مع واحد، non، كانت خطه لا يعقل باش كان كيربح كريم الجزائري، كان كيربح بالملايير، يعني تحطيم السكورات، وما كانش كيوقع هذا الشيء هذا. ولكن الجولة ديال البارح كانت فيها طغول، كان فيها بزاف د الحوايج. والبارح هضرتي في واحد النقطة وبينتي شي امور السيمو، وكنت معاك انا في ال live وطلعت وعطيت واحد الكلمة وهبطت بحالي وبينا الحقيقة كاملة. طيحوه هذاك ما كانش عليه يلعب من الاخر بطبيعة الحال، خور استمريها في عينيها من اجل دراهم معدودة. ما كانش خصو يلعب ويطيح بالبنديره ولا يعلي البنديره. لعب بوجهك، ما تلعبش بالبنديره وما تقولش للمغاربة فتحوا اللايفات ومن بعد جمعوا الناس واجيو وكبسوا وفرعوا، حيت حتى المكبسين اللي كيكبسوا ومشاو يكبسوا حتى هما يد في هاد الجولة هادي، طاحوا على راسهم، ما عرفوا، خوروا حتى هما، كلشي خور في هادي، كلشي صطم ليها في عينيها، كلشي بغى. ها هما خلاو دابا بزاف يهضر، هادوك البوليخاريو والخرائر بداو كيهضروا حتى هما. المهم عمل بالباله. شكرا. منتدى السؤدد وحماه، دمت منتدى وحماه، عشت في الأوطان بالهدى عنوان، ملء كل جنان ذكرى كل لسان، بالروح بالجسد هب فتاة لب نداء في فمي وبدمها وكثر الوطن، إخوتي هيا للهدى سعيا، تشهد الدنيا أن هنا نحيا بشعار الله الوطن الملك. شكرا. دائما بالشعارنا الخالد والابدي الله الوطن الملك. المهم حنا ما عندوخوش بهذه النقطة هذه، وما يبكيوناش بهذه النقطة هذه، وما يطلعوناش طوندوز بهذه النقطة اللي كنبقاو دائما. نعطيو كلمة عاوتاني الناس اخرين، الله يحفظك. منير تفضل. تعيش الرجولة تفضل. مرحبا خويا، مرحبا خويا السيم، والله يسهل عليك. بالنسبة خويا، بالنسبة خويا نيبالا المايك خوتي ما يبقاش شاد، وراه كنحشموا عاوتاني حتى الناس خصهم يدويو. تفضل اخويا تعيش الرجولة. خويا نيبالا راه كان وقع واحد سوء تفاهم ما بين الدون صلاح قبل الجولة على اساس غسيل الاموال هو والشيح، وناضت بعض بيناتهم واحد الفتنة وصلح بيناتهم شكون؟ ابو الموال. علاش ولا داك تيقول لي لا وانت هادي، هو كان في القضية فيها غسيل الاموال، فهمتيني؟ وكان يدخل ابو عمران وابو عمران ما دخلش يدعم. الله يبارك فيك. قبل ال live اخويا واللي شاد الريكوردات راه كانوا قبل ال live، يعني كانوا كيديروا هادشي في ال live، كانوا كيقولوا هادشي في ال live اخويا نيبالا الدون صلاح والشكيه. قلبونا على الريكوردات، قلبونا على هاد الريكوردات الخوت راه مزيان. انا ما تنديرش ال record، ولكن راه حضرت لي من هذاك الفتنة وطلع بيناتهم ابو الموال، قال لي غسيل اموال، قال لي هذاك غسيل اموال، علاه هما يتناقروا بجوج، انت ولد فلان وانت ولد فلان، طلعوا هما بجوج. بداتي تعيشوا الرجولة، بداتي قال لك شوف story ديال ابو الموال، نشوف كمل نشوف الستوري. طلع الدون صلاح تيدوي في ال live ديالو تيحلف بالمصحف قبل ما يطلع معاهم الشكيح، فهمتيني؟ عاوتاني طلع معاهم الشكيح وبداو تيتناقروا بجوج، قال لي لا انت حاسدني على الجولة، ما الجولة حيت الجولة كبيرة، قال لي لا، قال لي حيت غسيل الاموال، ما يدوروا بيناتهم الفتنة شوية. شنو داروا؟ حقا بغا يعميو الشعب حيت هما تفضحوا في ال live، هما يتجمعوا فين يمشيو؟ غيمشيو لطنجه. هما ما كانوش في الاول غيديروا الجولة في طنجه، كانوا غيديروا الجولة في المكتب عند ابو عمران في الشركة فين داروا الوكالة تيك توك. OK من ما وافقش ليهم ابو عمران ما عرف شنو دار بيناتهم ورا الكوابيس، هما يهربوا سميتو اصاحبي، هما يهربوا لطنجه. هما كانوا دايرين اتفاقية بابو الموال وديك انجل كلهم، ان ما دخلش، ان تيضرب عند الشكاح وتيضرب عند انجل، تيضرب سكورات. انجل فيما تيدخل عندها ان تدي top 1، فيما تيدخل ان تيضرب top 1، وكانوا تيقلبوا عليه واش يدخل ولا ما يدخلش، قالت لهم الله اعلم، انا اللي عليا راه غادي ندوي معاه، وما دخلش. ان ما دخلش، ابو عمران ما دخلش، شحال من داعمين ما دخلوش. فهمتي اخويا نيبالا؟ هما كانوا عارفين غسيل الاموال من الاخر، قسما لك بالله ما نكذب عليك. علاش؟ حيت تناقروا هما في ال live على غسيل الاموال. هنا واحد الدري صاحبي صيفط لي conversation بانه الشكاح داخل عندك يقول له عندك ما تدعمنيش بالجولة. وبالنسبة خويا نيبالا من طلع واحد الدري سميتو امير، انت تعرفو، تقربت الجولة يومين، فهمتيني؟ وما صرح وقال لي مرسب المغاربة وهادو، ويحط عنده في ال live، يحط عنده في ال compte في ال page، والغد اللي هو يعاود يطلع معاهم قبل الجولة وقال لهم الاخوان دخلوا لعندي الحساب راه حاط لكم الفيديو. انت من تسب في المغاربة، علاش تحط هذاك الفيديو انه انت حطيتي دليل؟ ابو الموال الخوت الله يحفظك كمل. نعم اخويا كلام صحيح اخويا كمل. اسمعني، هو حط الفيديو حطوا امين قبل الجولة وعاود طلع معاهم قال لي ما تيسب المغاربة وتعاونوا. انت امين، انت يا من تيسب هو المغاربة والسب في الاول تحبس هذيك الجولة، تقول لهم الاخوان الجولة حتى يطلع معاك هو يبغي يلعب جولة، تقول له خويا اسمح لي واحد القضية، انت سبيتي المغاربة وغتهينوا ما حد هو عنده في العوينة سميتو كانت عنده شحال شي مليون بالجولة، هو كانت عنده 100 كما تيقولوا هو داك البوليخاريو 130,000 ركاج، كان على كتبقى مع وسط هذاك امه الشعب اللي تتسناه هو اللي مطلع بها، تنطيح به وتشمس وتبان كبير. طيح به وتهبط، واللي بغى يدعمك غيدعمك محبة، انت تستقبل الدعم اصاحبي. اقسم بالله شيكون دارها تعيش الرجولة، شيكون دارها الطريقة انت سبيتي المغاربة وكذا تسبوا وتشمشوا وتهبط، اقسم بالله لما تبان قدام المغاربة كبير، والدعم اللي غينزل لك هذيك الساعة اكثر واكثر، ولا لا خويا؟ كان يكبر في المغاربة خويا نيبالا، ولكن هو السحمر، فهمتيني؟ حيت هما داروا بيناتهم غسيل الاموال من الاخر. برافو برافو برافو. وبالنسبة لواحد المصممين اللي كانوا تيدوروا الشكاح ما الشكاح جولة، انتم سيروا التقاو الله، والفقيه يطلع راجل، الفقيه ما طيحش ما كيمثلناش. اسمعني، الفقيه ما طيحش ال live. تفضل كمل. الفقيه خويا نيبالا ما طيحش ال live، الفقيه شحال كانت عنده؟ راه كانت عنده 10 في العوينة، من بقاو عليه الشكاح هو يسد عليهم التعليقات وقال لهم يلاه تقعدوا الباب الحباب. هو الفقيه اللي تيدير برنامج الزواج. oui، يعني ان الفقيه طلع راجل. طلع راجل اخويا، ما هبطش ال live ديالو الله يسهل، وانت ما طيحتيش ال live، حيت دير لك انا abonné راه شايفك. شوف خويا، هادشي هذا اللعبات بحال هادو انا ما كندخلش فيهم. هادشي هذا شي حاجة اللي نشوفها ونكون مقتنع بها مرحبا، ما مقتنعش بها ما ندخلش لها. فهمتيني خويا؟ داعمين كبار خويا نيبالا ما دخلوش، داعمين كبار تيضربوا اخويا. السلام عليكم، سمحوا لي. اهلا وسهلا. شوف الاخوان، انا غنهبط live، عندي شي شغل. انت تعيش الرجولة، مرحبا بك خويا، والاخوان مرحبا بكم. مع 7 ان شاء الله عندي ال live نيت على هذا الموضوع، ومحتاج نيت بزاف د الحوايج. الا كان هذا الشيء هذا تعيش الرجولة، حاول تصيفط لي خويا في الانستغرام. البنات حاولوا تجبدوا لي هذا الشيء تعيش الرجولة، صيفطوه ليا. الله يسهلك خويا نيبالا. OK خوتي، تحياتي لكم.